اكو خياط اسمه راشد. اسمه راشد. اي، الخياط شايب كبير. نعم. يقعد بالقهوة، قبل القهوة يخلون القنفات على الشارع بالسوق، والمحل ماله بالقيصريه، يشرب شاي الصبح ويروح للمحل، رجال شايب. نعم. قاعد يشرب شاي، اجا واحد من الصبح قال يا راشد الدلال بالخطر محتاط. يا راشد الدلال، يا راشد الدلال بالخطر محتاط، تقدر تشل جروح قلب وانت خياط. الله. راشد قال له اقدر اشل جروح قلبك ودبره. خوش. لكن تجيب هواك يلضم لي الابره. الله. اقدر اشل جروح قلبك ودبره، لكن تجيب هواك يلضم لي الابره. اكو شايب قاعد لغاد قال له لا. ايه، مو هو فتح شاه هل يشتكي لك. مو هو فتح شاه هل يشتكي لك. لا لضم للخيط شله بجميلك. اي والله، هو يلضم الخيط ويروح من هناك.